مساء الخير أعزائي المتابعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم صراحة المشهد في فلسطين فرض نفسه، فأريد أن أخرج عن سلسلة الخوف والجنون في نظام بشار الأسد المجرم، وأستحضر مناظرة نقلها التلفزيون الإسرائيلي عام 1990. كنت يومها أخدم في الجيش الخدمة الإلزامية. احنا كمهندسين يعني لابد من الخدمة برتبة ملازم مجند، وكنت يعني بطبيعة اختصاصي كان في نظام استطلاع وتنصت يدعى النظام الهنغاري لأنه هو مصنوع في هنغاريا، وتم فرزنا إلى هذا النظام مع الخبراء الهنغاريين، كونه يعني كنت ممن يجيدون اللغة الإنجليزية. كان نصبح احنا مترجمين بين الضباط السوريين والخبراء الهنغار. بعد أن أنهينا فترة التدريبات خرجنا مع العتاد. عند خروجنا إلى الجبهة طبعا من تل الشعار إلى تل الحارة إلى تل الجموع، هذه التلال المقابلة للتلال المحتلة كان في أمامنا، يعني جبل الشيخ وتل الفرس وتل أبو الندى. خلال فترة انتقالنا من تل لتل نقيم طبعا احنا فترة شهر كامل في كل تل لتجربة العربات والتجهيزات الحديثة، وكنت أنا يعني مشرف على إحدى المحطات. في تل الحارة علمت من الموجودين من العساكر والضباط الموجودين أن المنطقة تلتقط التلفزيون الإسرائيلي، ففي إحدى نزلاتي إلى دمشق جلبت معي تلفزيون صغير، وبدأنا نصنع هوائي. فعلا التقطنا القناة الرابعة الإسرائيلية، هذا كان عام 1990. وفي إحدى الليالي كان التلفزيون الإسرائيلي القناة الرابعة تنقل مناظرة تلفزيونية بين إسحاق رابين وبنيامين نتنياهو. كان نتنياهو يومها شاب. فوجئت أن المناظرة كانت مترجمة إلى اللغة العربية، يعني مكتوب الترجمة، فتابعت المناظرة. كان نتنياهو يتهم إسحاق رابين المشهور بوديعة رابين ويدعو إلى السلام وإعادة الأراضي المحتلة عام 67. فكان نتنياهو يتهمه بأنك فرطت أنت بدماء شهداء حروب التحرير. طبعا هم بمزاعمهم أنه هاي الحروب اللي خاضوها يسموها حروب التحرير، يعني هم يريد يحرروا هاي المناطق، سيناء والجولان والقنيطرة، بالإضافة إلى فلسطين كاملة، إنه هو عم يناضل لتحريره، وكأنه إحنا المستوطنين وهم أصحاب الأرض. ما علينا. كان هو يتهم أنه أنت فرطت وأعادت، يعني رجعت سيناء بعد ما يعني بذلوا شهداء اليهود دماءهم، وأنت باتفاق مع مصر أعدت سيناء بالكامل. فيتبسم إسحاق رابين وهو المخضرم الختيار ويجيبه. طبعا قل له لا، يعني لا أستغرب هذه الحماسة كونك شاب أنت ودمك فاير لكن أريد أن يعني أنصحك أو أقول لك يعني لماذا نحن نتجه بهذا الاتجاه
لا تنسى أننا محاطين ببحر من المسلمين، وهذا البحر سيغرقنا يوما ما. لا نستطيع أن نقف كلنا على الحدود لنحمي دولتنا، ولذلك يجب علينا أن نخلق من هذا البحر المسلم الذي يحيط بنا، نخلق حزام منهم يقاتل باقي المسلمين نيابة عنا، كي نتفرغ نحن لحياتنا وحياة الأجيال من بعدنا. إسحاق رابين يسعى إلى خلق حزام يطمئن له، حزام من المسلمين، يقول له من المسلمين. هو طبعا خلال الحلقة فسر له من هم الحزام الذي سيحيط بإسرائيل، يقاتل بالنيابة عنهم، يقاتلنا بالنيابة عن اليهود والصهاينة. هذا كان في التسعين ومترجم إلى اللغة العربية، وفسر له طبعا إسحاق رابين، وقال له أنا أحاول أن يعني أخلق علاقة ود عميقة مع الشيعة ويصلوا إلى الحدود أو يتواجدوا على حدودنا، يدافعون عنا بالنيابة عنا ويقاتلون باقي المسلمين. وكانت مترجمة إلى اللغة العربية، يعني مو خايفين ولا خجلانين يعني، وخلي يقراها العرب إن كانوا فلسطينيين وغير الفلسطينيين. طبعا تم اغتياله من قبل اليهود المتشددين المتطرفين فيما بعد. خلاصة القول أن ما كان مجرد فكرة عام 1990 الآن أصبح واقعا ملموسا. إسرائيل محاطة بحزام يدافع عنها، وهذا الحزام أبدت استعدادها وأمنته لها إيران الشيطان الأكبر والأذرع الموجودة بالمنطقة، وستأتي الأيام وتكشف باقي الأذرع مثل ما كشفت حزب الله نظام بشار المجرم، كلهم لحماية أمن وأمان إسرائيل على حساب دمائنا وحياتنا ومستقبل أجيالنا. طاب مساؤكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.